انت كاع هلكنا. بوكزول 117. شكرا على رفع المعنويات. هايل هايل، عطاك واحد الشعور. الله يبارك. السلام عليكم يوتيوب، صباح الخير، واش راكم؟ لاباس؟ الحمد لله يا ربي، ان شاء الله تكونوا كامل بخير، ان شاء الله تكونوا كامل الحمد لله يا ربي. واش راكم؟ ça va شوية؟ والله غير توحشت يوتيوب، اقسم بالله غير توحشت les aventures يا خويا يا خويا. المهم bon رانا في aventure، هاي ليك، راني في aventure بال vélo. دوكا انا راني في Alger في الدار، راني مقلع دوكا ان شاء الله، راني مسهل، راهي الساعة واحد، راهي ما على باليش علاش راني نشوف في يدي ما كاش فيها الساعة. المهم راهي واحد 8:30 هكذاك 9 غير. Bon ان شاء الله راني وجدت كلش، la destination ان شاء الله تكون للصحراء، mais كاين بزاف des destinations، ما كاينش destination وحده، ان شاء الله كاع راح تكون بال vélo. هذا هو ال challenge تاعنا. L'équipe اول stop هنايا في الحراش، جيت قضيت شوية هنايا من عند هاد الجواجين، donc هذا هو stop و voilà هذه هي. كاين problème صغير c'est que درحوني، زعما جبتو باش ما contre الهواء ما يدخليش الريح، parce que مع الصباح ربي يكون الريح بارد. درحوني، نستقبل اول مشكل في النهار. دوكا كيفاش ندير مع هذا؟ L'aventure درت programme c'est que chaque 40 45 minutes نحبس نشرب الماء، نفيريفي ال vélo تاعي، même حتى ونكونيكتي. دوكا عندي واحد 3 سوايع مشيه، مشيت واحد 45 كيلومتر exactement، راني في بوفاريك، ما بقاليش بزاف البليده، واحد يا ربي واحد 10 كيلو هكاك. المهم bon راني حبس، اقسم بالله غير عييت، رجلي عياو بزاف، يا صباح وانا نمشي نمشي نمشي، راني في l'autoroute. هاي ليك هاي ليك ال vélo. على باليش راكم تشوفوا هادو القطرات هنايا كيمسكم وشنو. يا والله غير هذا وين فقت لهم. ها تشوفوا هادو العفايس بيوضه هنايا، هذا ما يكون غير البيض، راني جبت البيض. هاي ليك قطرة، هاي ليك جبت معايا البيضة وداخل هاد السلة يكون طرطق كاع. هاوليك البيض، هاوليك البيض، راني درتو من تحت. زعما انا الله غالب التخمام تاعي شغل قلت نديرو من تحت، on sait jamais بالك يتكسر يطيح direct. زدت عليه مقلة، زدت عليه trépied هذا، زدت عليه ال pot à gaz، زدتو على البيض، و plus ال secousse تاع ال vélo زاد عليها. الله الله دوكا والله ما نضرب طله، ومن بعد يرحم ربي كي نجي نفطر. خوتي الخبز تاع الدار، ها والله غير ها اصبر نخرجوا للشمس تشوفوه bien. هاوليك الخبز تاع الدار يا خويا يا خويا. خوتي شوفوا واش دار لي البيض، والله غير البيض كاع شوفوا هلكنا روضة la force. شوفوا هاوليك البيض، ها تقبو. Bon هي كان واحد 15 بيضة سيباريتهم، درت 5 5 كاع. سما في كل شكاره كاين واحدة تكسرت، هذه مكسرة، هذه كاين اللي تكسروا، وهذه même هذه كاين فيها اللي تكسروا. هذا وين لحقت الطلعة تاع la Chiffa، والله غير اقسم بالله غير ربي يجيب الخير والله، parce que طلعه vraiment واعرة على بالك. دوكا المديه بقات لي واحد 40 كيلومتر هكا ما à peu près، ماهيش sûr، 40 50 كيلومتر باش نلحق من Alger حتى لهنايا. كاين واحد 70 كيلو درت فيها قريب 4 سوايع ونص. صافي دير هذه الطلعة حتزيد هكا، والله غير راح نطول، والله ما على بالي. انا في بالي كنت داير نمشي اليوم على الاقل 500 150 كيلو، mais ما شكيتش كاع حنمشي 150 كيلو. اذا مشيت 100 راني مليح، اذا مشيت 100 اليوم راني ما كاش خير مني. en plus رجليا والله غير عياو، والله غير jambes راني نحس عييت، عييت بزاف والله. eh oui، ان شاء الله فيها خير كيما نقولوا. دوكا نزيد شوية برك نحبس، نصلي ونفطر، ندير هكا شوية كاش ما نفطر ون reposer شوية على الاقل واحد نص ساعة هكا، ن reposer نرقد نص ساعة حتى ساعة ومن بعد نكمل. هذه هي، voilà. لازم نحوس على بلاصة برك parce que هنايا كما راكم تشوفوا مورايا ما كاش وين، حاشاكم les égouts تحتا. donc نطلعوا شويه، نطلع شوية ومن بعد تبان. خاوتي والله غير جبده طلعه، والله غير بزاف. هذه الطلعة الاولى مازال، يا يما يا يما يا يما، والله غير بزاف. ان شاء الله فيها خير. راكم تشوفوا الطلعة هاي، شوفوا شحال هبطه بزاف. كيما راكم تشوفوا tellement الطلعة واعرة، لحق بيا الوقت حتى وين هبطت وبديت نطبع ال vélo. eh oui، خلاص عليا نطبع بال vélo. طلع هي والله غير واعرة، بدات تتسقم على كل حال، كانت شوية اكثر من هكا. ان شاء الله فيها خير. او جا واحد ال tunnel دوك ندخلو فيه، ما بقالوش بزاف، او غير هنا برك. هاو tunnel هاو tunnel هاو tunnel هاو tunnel هاو tunnel. الحاجة المليحه في ال tunnel ما فيهش شميسه وبارد والنسمه، وفوق هاد الشي كامل جاي بالي. ايه مع هادوك الطلعات كنت نشوفو tapis rouge مفرش بالورد. دوكا راني exactement في بلديه الحمدانيه تابعه لولاية المديه. سما دوكا راني ماشي واحد قريب 95 كيلومتر من الدار، voilà. Love is holding all the cards and always kept me in the dark. كيما راكم تشوفوا تحت الظلمة هذيك الطلعة وانا مازال نطبع، بقات 15 كيلو مازال، impossible نكمل. بقات solution وحده هي ندير l'autostop، جوزني هذيك ال 15 كيلو شغل نركب معاه يحطني وندبر راسي تماك ان شاء الله نبات. هذه هي la solution، والله ما قدرتش بزاف. لا العشية من 4 وانا نطبع بزاف، راهي قريب 7، والله غير بزاف. مرحبا بكم في بلدية البرواقية. الحمد لله يا ربي. كيما شفتوا العرس، كيما شفتوا كنت في fourgon هكا رفدني من تما من هذيك l'autoroute. الحمد لله يا ربي، والله غير رحمة ربي. دوكا نروح نحوس على restaurant وين نصلي المغرب والعشاء، نتعشى، الرقاد ينفع الراس. voilà هذه هي، هالك vélo، هذه هي. غير عشاء برعاية المرقاز والبيض اللي تكسر في الطريق. هذا هو مرقاز تاع الحراش، بالكو تغلطوا معاه ولا بنين بزاف. عند عمي كمال الله يبارك ما شاء الله يعطيه الصحة. وقت الرقاد دوكا راني داخل la tente، راكم تشوفوا الحالة مقلبة هنايا، كلش هنايا. ال vélo راني خليتها هنايا، ربطتها عند راسي هنايا برا. راني في واحد ال parc. على كل حال يعطيهم الصحة la police تاع برواقية، بارك الله فيكم قسما بالله les hommes. هذه هي دوكا الساعة راهي 10:30، نرقد. راني مدقدق بالعيا، رجليا راهم يوجعوا. صباح يرحمها ربي، مازلنا طرق طويلة. ايا. It's getting light.